يا معود دخيلك رد علي، ما متوقع السويته بي. قلت لك هاي هي والله وياك، بس هي الصدق مو هاي هي، مو هاي هي. الله، تعالي وشوف حالي شقد خطية، ركز بي واتحداك اذا ما بكيت ودنقت لو بستدية. منتظرك واذا ما ترجع اليوم انام ببابكم صبح ومسية. الله، انام ببابكم ما عندي مانع، اللي يجبر الوقت بالشارع ينام، عندنا اطفال نامت بالتقاطع. الله، سلامتك حبيبي. الله، سؤال مدوخ الدنيا بكبرها، سؤال مدوخ الدنيا بكبرها. اكو واحد يحب واحد يكرهه، والله انطيته ايده وعافها وراح، يلا الحمد لله ما كسرها. الله الله، سؤال مدوخ الدنيا بكبرها، اكو واحد يحب واحد يكرهه، والله انطيته ايده وعافها وراح، يلا الحمد لله ما كسرها، الحمد لله ما كسرها. الله وياه لأن راح بطريقه، الله وياه لأن راح بطريقه، لأن راح بطريقه، وكل الذكريات تعدي وتهون، أنا الكاتلتنا آخر دقيقة. لحد الآن ما مستوعب الصار، أحس روحي بمسلسل مو حقيقة. الله الله، بس منتظرة منا للمنية. زين، ولو كل ما أكبر يصعب علي. زين أنا بشبابه وهيج تعبان، إذا أكبر بعد شي يصير بي. الله الله يسلمك، الله يسلمك أستاذ. ويا معودين ما حد حاس بإحساسي، يا معودين ما ناسي، وقلت ناسي، وبراسي سوالف ما لهن رداد، على يا ساعة فرغ مخزن براسي، وابويا يخاف ربه وملتهب ربه، ابويا يخاف ربه وملتهب ربه، بس ما يدري بابنه ايش صاير بقلبه. الله، لو سألني ابويا ايش بيك ما مرتاح، يا ما سولفت مالاتي على الغربة، وانا من العراق ايش عندي غير البيت، وبعد منا وغاد البيت ما طبه، عليل وما طبت راح اقطع التدخين. الله، وقطعته وما طبت راح اقطع الرقوة، ولو مطلوب دم وفيته وافتكيت. اي والله، بس مطلوب عيشه وطلعه من البيت. الله، ويقول لك طبيبك قلل التدخين وانت تقلل من الخوف على الباكيت، وباكر يفرغ الباكيت والماعون، ودور لك شريف يداين. الله، باكر يفرغ الباكيت والماعون، ودور لك شريف يداين المديون. جاي ياخذ نفس بس ما ادري وين يروح، وصلت للنفس واخواني ما يدرون. الله لا ينطيك، ما ادري الله كريم. الله الدخل، الله لا ينطيك، ما ادري الله كريم. قلبي مكسور من جيتك ردت طيب. الله، قلبي مكسور من جيتك حتى طيب. زين، يعني مو بطران جيت ومو غشيم. زين، ولمن طيبتي كسرتي من جديد، يابا لو عايفت على الكسر القديم. الله، عوجك انت وياي. الله لا ينطيش، مدري الله كريم. قلبي مكسور من جيتك حتى طيب، حتى طيب، يعني مو بطران جيت ومو غشيم. زين، ولمن طيبتي كسرتي من جديد، يابا لو عايفت على الكسر القديم. الله، عوجك انت وياي تمشين ورضيت، الله يهديك الصراط المستقيم. الله، والله ما راح انسى ذيك الذكريات، علمتني شلون اعيش وقلبي مات. ضحكت علي ومشت بنت الحلال، هو غير الولد يضحك على البنات. الله الله الله، الله يسلمك. قوي قدامكم ومنرد انام ابكي، قوي قدامكم ومنرد انام ابكي ابكي، واي واحد يقول لي شبيك اقول له بخير، وانا اسبوع كامل مستعد احكي. الله، رسالة منه توصل للي يعيش وياي، الإنسان الحزين تبين أحزانه، يعني من التصرف واضح المقهور، ترى مو إلا يبكي ويحكي بلسانه. الله، وإذا سديت باب الغرفة يا عنانه، كلش منتهي وسالفته خربانه، وراح اسكت بعد ما اسولف البيه. يعني تريد تحكي شوية بس ترتاح ويجي واحد يقول لك طاقة سلبية. الله الله. وقلهم يعني تريد تحكي شوية بس ترتاح ويجي واحد يقول لك طاقة سلبية. يقول لك طاقة سلبية. وقلهم لا تلوموني ويلوموني. أقول لا تلوموني ويلوموني. الله. ما يحتاج اسولف والله ما يحتاج. زين. اكو لمعة قوية مبينة بعيوني. الله. واريد الناس تفهم صمتي هم بطران، هو انا من اسولف ما يفهموني. الله. واريد الناس تفهم صمتي هم بطران، هو انا من اسولف ما يفهموني. صح ما ادري منين ابدي، بس راح ابدي. ما حد يخاف من الحياة بقدي. الله. حاول. صح ما ادري، صح ما ادري منين ابدي، بس راح ابدي. ما حد يخاف من الحياة بقدي. حاولت اوضح للبشر بس ما فاد، ما حد فهم، بس الله يفهم قصدي. الله. هذا المرض لا شايفه ولا اعرفه، خنقه وصداع وذكريات ورجفه، والله اختنق والخنقه توصل للموت، بس ما حد يوديني للمستشفى. الله. وكان الهوى. الله. عيد. هذا المرض عيد لا الخاطر شايف. عيد. فدول وجهك. هذا المرض لا شايفه ولا اعرفه، خنقه وصداع وذكريات ورجفه، والله اختنق والخنقه توصل للموت، بس ما حد يوديني للمستشفى. كان الهوى شقد عالي بس ما يكفي، وردت ابكي بس غطيت وجهي بكفي، والخنقه كبرت والنفس مو مضبوط، وانكسر قلبي وراد يكسر كتفي. تعالي وداعتك صعبة، سألوني عليك وقلت زين وياي، لا تحرجني أم الوادم الغربة. الله يا حبيبي يا سلام. تعالي وداعتك صعبة، سألوني عليك وقلت زين وياي، لا تحرجني أم الوادم الغربة. يا سلام. واسمعني، تعال وخون بي ايش ما تريد تخون، وذا خاين شنو يعني؟ واسمعني، تعال وعاشر ايش قد ما تعاشر ناس، وانت بكيفك منعني. الله. والله الماء اذا عطشان ما طلبه، وطلبتك لا ترجعني. الله الله الله. ولا حسبالك تغير. الله من الدخول. تعال وداعتك صعبة، سألوني عليك وقلت زين وياي، لا تحرجني يم الوادم الغربة. واسمعني، تعال وخون ايش قد ما تريد تخون، وذا خاين شنو يعني؟ تعال وعاشر ايش قد ما تعاشر ناس، وانت بكيفك منعني. والله الماء اذا عطشان ما طلبه، وطلبتك لا ترجعني، ولا حسبالك تغير. صح كل شي كبر بيه، بس العازة ما تكبر. صح كل شي كبر بيه، بس الروح ما تكبر. بعدها تصدق بكل شي، وبعدها بكلمة تتقشمر. يا الله باسمك يغبش الكادود، وبخيط الضوء تخيط الفجر عالطير، وهاي الناس كلها تنام حد ما تصبح على الخير، وعبدك بالنهار ينام، وانت عيونك تفحط الليالي السود، وأفز نفس الجسم واللون، وتلمس بجسم ردود. إلهي وعزتك مرات أحس بروحي ما موجود. الله الله. يمكمل حملنا جتاف، يا المات اللزم بالشوف، بس يمتى العطر ينشاف، واللي يمتى العبيد من الملوك تخاف. دخيلك لا دخيل اسمك، دخيل حروف سام الكتبة وحروفك، بعد ما بي ما اشوفك. يا رب وانت الحلم والعين، بس ما صحت طيوفك. ترى عادل ذنبي ينشاف، واهل الذنب ما غشوك. وترى عاد الندى يخفى بحضن عاقول ما دام انت عينك على الورد والشوك. من عبدك إلك مولاي ظرف مكتوب بي تعبان، والجف يرعش من الخوف، والخط أضعف من الشوف ما يفتح ما ياهو كان. عبدك مشتعل مولاي، نار مكحلة بدخان، واللي يشتعل ما يختار يطفى بماي لو تربان. وانت وياي لو ضدي، إذا ما أنت توقف لي أبد ما أستمر وحدي. الله الله الله. أنت وياي لو ضدي، إذا ما أنت توقف لي أبد ما أستمر وحدي. رماكو ولا تلقى عبد محتاجك بقدي. سلامتكم.